لولا انت منو يحب اكثر، اني لو جوان؟ انتي والله خبلتيني، ما عندك سالفة صايرة غير جوان جوان. اي اني يحب يعرف انت منو تحب اكثر. لولا لولا. ها ماما. لولا ايش كم مرة قلت لك قومي سبحي، يلا قومي سبحي لان المي راح يبرد. اهو ماما، يعني انا يوميا اسبح؟ بعد شلون ولك، غير الدنيا حارة. ماما اني شو وقت يسبح؟ سونا انتي صارلك ايش قد مسابحة؟ ماما ما اتذكر، بس يمكن صار لي اسبوعين. شنو؟ يا ولك صدق تحجين؟ لا ماما اني الشاقة، اني البارحة سبح. سونا انتي هم صايرة لوتية، صايرة تحششين جنك ايهم. يلا لولا قومي. اي ماما خبصتيني، هسه راح اقوم. اني يوميا اسبح، مليت كلش، يعني شلون ضلاني ويا امي؟ بس كون هسه المي حار وما يبرد علي. يما هاي شنو صرصور؟ الحقيني ماما. صرصور انت جابك هنا؟ يما الحقولي راح ياكلني الصرصور. ماما الحقيني. اقول لك امي شلونها ابويا؟ الحمد لله زينين. اقول لك رجلك الخبيث وين لعد؟ عيب ولك، شنو خبيث؟ غير اكبر منك المفروض تحترمه. هو خبيث، قابل اني مكذب؟ ماما الحقيلي، وينك؟ تعاليلي. اقول لك هاي صوت ذبانه. ولك يا ذبانه، هاي لولا ما ادري ايش بيها تعيط. ماما انا خايفه، لا تدرين ايش صار بيا. وش بيك ماما؟ احكيلي شكو، نتلتي؟ لا ماما طلعت لي صرصره. ولك عبالك وشي صدق تحجين تكذبين؟ هاي يا خبله، جفلتينا عبالنا كوشي. علاوي روح اقتلها للصرصرة. صار مو تدللين. صدق كذب، قابل تمساح طالع لك، هي صرصرة. خلي اشيلها واروح اخوفهم بيها. امشي وياي خل نروح نخوفهم. عيني جبت لكم مفاجأة. شنو المفاجأة علاوي؟ surprise، هاي الصرصرة جبت لكم اياها. ايه ماما خلي يطلعها. علاوي طلعها لعبتلي بيك. لولا لا تخافين، راح اخليها فوق راسك. ماما قوليله. علاوي طلعها لا اقوم لك. اتحداك اذا جيتي. علاوي روح ذبها، كافي لحيت هواي. يلا ماشي، قابل هي ديناصور، ترى هي صرصرة. عيني قول نعيما لبنتك سبحت اليوم. ليش ماما؟ هسه اللي يسمعك شي يقول؟ تراني كل يومية اسبح، اللي يسمعك يقول كل سنة مرة. نعيما حبيبتي، شنو باكر عيد؟ ليش بابا؟ انت الا عيد يلا تسبح؟ شبي ولك ملسان. عيني خوش صايرة تقصفين. بس بابا ايش صار بيا اليوم؟ ايش صار حبيبتي؟ خو ماكو شي. غير اليوم طبت للحمام وما نسمع غير العياط. يا ستار، ليش شكو؟ بابا من طبيت للحمام لقيت صرصرة وقمت أعيط وصيح وابكي، وركضت على ماما وعلاوي. شفلتيني يا معودة، عبالي منتولة بيك شي، هي صرصر ولك. بابا وراك صرصرة، دير بالك. ولك وينها؟ لا شاقة وياك بابا. عيني تقول ما خاف وما خاف، أثار هي وراثة بالعائلة. أقول لك حبيبتي، أنا ترى اليوم كلش جوعان، سويتوا ما سويتوا على الغداء؟ حبيبي ترى بعد وقت، هسه يلا بالدعش، هسه تريقت، شو مشتهي على الغداء شو نسوي؟ يا معودة جوعان، مشتهي تشريب وسمك ودجاج وبرياني. كافي حبيبي لا تحلم، شلون رهمت السمك ويا التشريب؟ يا معودة غير جوعان، كل شي آكل عمي. هسه حصيح سونا، خليها تطلع الدجاجة. سونا سونا. ها ماما انت شي يريد؟ سونا عيني، انا اليوم جوعان جوعة كلش قوية، اريد تسوي لنا غدا كلش زين. بابا ليش اني دايما يسوي اكل مو زين؟ لا سونا بالعكس، انت اكلك كلش زين، بس اليوم اريدك تكثرينا بالاكل لان انا اليوم حيل جوعان. اي سونا حبيبتي، اكو دجاجة بالثلاجة لي فوق بالفريزر، طلعيها وخليني نسويها. ماما شو نسويها هاي الدجاجة، شوي لو تشريب؟ لا تشريب يريدها. ماما تشريب أصفر لو أحمر؟ لا تشريب أصفر. ماما أنتو يريد وياه حمص لو عدس؟ لا حبيبتي، خلي حمص. اهو سونة، يعني انا اقول لك جوعان استعجلينا، نوب تأخرين بينا. بابا غير اني يريد يسوي لك شي زين. سونة، عود ويا التشريب خلي نسوي برياني. ماما، برياني يا لون يريده، اصفر لو جوزي؟ انا يمكن اروح اتغدى بالمطعم احسن لي. سونة، قبل لا تكملين اسئلة اني اقوم اسوي البرياني، ادري بيك راح تشلعين قلبي. ماشي ماما. الحمد لله اني كملت غدا، بس بقعد بهاي الزبالة على موداني بعد ما عنده شي. انت شعندك واقف هنا؟ لله يا محسنين، احنا محتاجين وفقرة، ما عندكم اكل تطونا شوية؟ يا انت جوعان؟ اني هسه يجيب لك اكل. شكرا عيني، الف رحمة على والديك. هذا الماعون الكم انت واهلك، اخذه وروح اكل. وانا ما اعرف شلون اشكرك عيني، تسلمين تسلمين تسلمين. الله يسلمك الله يسلمك الله يسلمك. سونا، لعد وين الغدا؟ لولا أنا انطيت الغدا لبنية فقيرة، وأني خايف من بابا أيهم وماما لينا ليروح يعصب علي. يا وش انتي سويتي؟ شمال بابا جوعان، شو راح يخلصك منه؟ لعد لولا أني هسه شي يسوي؟ أنا انطيك الحل سونا، أحسن شي نسوي سباكيتي وبوتيتا على السريع. يلا ماشي لولا. عاشت الايادي عيني، بس روحي جيبي لنا بقية الاكل، الدجاج، التشريب. اي سونا، لعد وين بقية الأكل؟ ماما هو هذا الأكل. سونا هي مال تحشيش. غير انت من ورا سوالفك حتى سونا تعلمت على التحشيش. لا بابا، أنا ما جاي أحشش، هو هذا الغدا. شنو؟ سونا، يمكن انت راح تنبسطين اليوم. ولك مو قلت لك سوي لي تشريب؟ والبرياني وين سويته؟ زين أنا شفتش سويتي تشريب، وينهن؟ ماما انت يريد الصدق؟ لا أريد الأكل. ماما الأكل راح. ولك شنو راح؟ شنو الدجاجة طالعة ويا صديقاتها؟ لا بابا، اجت بنية فقيرة وتبكي وتريد أكل جوعانة، واني قلبي انكسر عليها وطيتها الأكل مالتنا. شلون عرفتي يا فقيرة؟ يجوز كذب مو فقيرة. لا ماما، اني من طلع يذب الزبالة شافه يبكي بالحديقة. عافية عليك سونا. عافية عليك حبيبتي، هذا سويتيه كلش حلو. بابا ماما، أنا عبالي راح تعصبون على سونا، شو أنتم مدحتوها؟ لا حبيبتي، شلون نعصب عليها؟ بالعكس سونا ساعدت بنية فقيرة ومحتاجة، والله يبارك فيها. اي حبيبتي، لأن مساعدة الناس الفقرة هي من واجب كل إنسان، لأن إحنا إذا ساعدنا الناس الفقرة الله راح يحبنا ويرضى عنا. اي ماما، أنا بعد منا وهيك إذا أشوف فقير أساعده على مود الله يحبني. عافية عليك حبيبتي لولا.